اليوم حنا مع سلسلة ديال القواعد اللي الا تبعتيهم 100% غينجح المشروع ديالك. واليوم حنا على ما اظن من غير الا تفكرت شي حاجة من بعد، غتكون واقيلا هذه هي القاعدة الاخيره. من غير نتوما الناس اللي ولاد ال domaine، كنتسنى منكم تكتبوا لي لتحت في les commentaires القواعد اللي ما دويتش عليهم واللي الا كانوا 100% غينجح المشروع ديال المقهى ومطعم. كتبوا لي لتحت في les commentaires باش ندوي عليهم، اولا تقدر دير واحد القضية اخرى، هو انك دير فيديو وانت كتهضر ودوي على القاعدة المهمة اللي الا تبعوها الناس غينجحوا المشروع ديال المقهى والمطعم ديالهم، وديروا في story وطاكيني فيه وانا غن partager عندي باش الناس كلهم يستافدوا منه. دابا ندوي على القاعدة المهمة وهي les promotions. هاد les promotions ملي كنقولها شي واحد كيسحب واش les promotions راك غير في الحوايج، راه غدير هذا زائد هذا تساوي هذه، راه غدير جوج قميجات زائد سروال 150 درهم راه كتمشي. لا، هاد القاعدة راه كتمشي حتى في المأكولات، المشروبات وهذا. الناس كاملين دابا حاليا ولاو باغيين les promotions. Les promotions عندهم واحد الدور كبير، les promotions كيجيبوا لك ال client. يعني في الحلقة اللي فاتت لاحظتوا ندوي لكم على التسويق، ولكن هذه بوحدها، هذه قاعدة بوحدها، انه من غير التسويق خص يكون عندي les promotions. Les promotions مثلا خدتي عندي جوج بيتزات غنعطيك وحده فابور، خديتي من عندي هذه وهذا، خديتي من عندي كتفطر عندي 29 يوم، نهار 30 فابور. المهم يكونوا des promotions. خدتي من عندي هذا ال pack هذا غتاخذ مع هذا ال pack فابور، خدتي هذه. المهم خص يكون عندي ضروري des promotions وكل سيمانه. ماشي ملي كنقول واحد ال promotion راه ماشي ندير واحد ال promotion اللي غيبقى ديما، اللي لا لا، نديرو كل سيمانه promotion اللي الا ما حضرتيش فيه غيسالي هاد السيمانه. وملي كدير promotion في هاد السيمانة وكيخدم لك كتحيدو، واخا خدم لك حيدو، السيمانة اخرى دير promotion اخرى. هذا من بعد الناس كلشي غيولوا يطلبوك باش ترجع لهم هذاك ال promotion اللي كان قديم. رجعوا لهم وجيب ناس ودير لهم خاطرهم وخدم ليا مع راسك. هذه هي الهدف ديالنا، هو انه المشروع ديالك يخدم. اليوم حنا على ما اظن كيف ما قلت لكم كانت هذه هي اخر قاعدة في القواعد اللي الا تبعتيها غتنجح المشروع ديالك. الناس اللي ما تبعوش معنا يرجعوا يشوفوا الفيديوهات من الاول. الا كانت عندك مقهى ومطعم او كنتي باقي يلاه بغيت تدخل لل domaine، مرحبا بك معنا، دير abonner. واخا سالينا السلسلة ديال القواعد، راه مازال عندنا بزاف المعلومات اخرين وبزاف الفيديوهات اخرين. كل نهار عندنا فيديو كنحطوه استفاده المشاريع ديال المقاهي والمطاعم. دير abonner ديالك دابا دابا باش كل نهار يوصلك فيديو جديد.